güce ihtiyacım var. Ben gücümü silahtan, paradan, adamdan almam. Üç tane yoldaşım var. Şiret ne yapıyorsun? Allah'ını seversen dur. Senin yanında olmam lazım bırak. Neyin var neyin yok hepsi Kadir'de diye biliyorum. Ne koyacaksın ortaya? Epi topu bu. Sizin gibi birinin Nisan'ın yanında dolaşması hiç doğru değil. Canımı ben kazanırsam elimi öpersiniz. Biz sen tek. Her zaman. Çünkü ben her şey هي صراع أشرف مع نفسه. هو حاسس إن قربه من نيسان بيعرضها للخطر وإن وجوده جنبها ممكن يجيب عليها مشاكل وهجوم، عشان كده متردد إنه يفضل معاها. بس في الناحية التانية نيسان بعد وفاة أختها بقت وحيدة ومكسورة. وحست إن ملهاش سند غير أشرف فعشان كده طلبت منه ما يسيبهاش ويبقى جنبها هنا أشرف اتحط في موقف صعب من ناحية خايف عليها يتأذي بسبب علاقته بيها ومن ناحية تانية مش قادر يسيبها لوحدها خصوصا في الوقت الصعب ده ودي نقطة درامية قوية جدا في الإعلان لأنها بتورينا قد إيه الشخصيات متعلقة ببعض وفي نفس الوقت الظروف ضدهم بعد كده شفنا أشرف وهو بيجمع أصدقائه القدامى وبيقولهم كلام واضح اللي عايز يرجع للشغل يرجع أنا مش هوقف لحد ما أرجع الأيتام ولو عايزين حرب تبقى حرب هنا بنشوف الوجه التاني لأشرف مش بس العاشق اللي خايف على نيسان لكن كمان القائد اللي عايز يسترجع حقه وحق الأيتام وفعلا هو مع أصحابه عملوا هجوم على مكان وكان موجود في كنان اللي هو مساعد قدير لحد دلوقتي لسه مش معروف إيه السبب الحقيقي للهجوم على المكان ده ودي نقطة مقصودة عشان تسيب المشاهد متشوق يعرف إيه اللي هيحصل في الحلقة الجميل كمان إننا شفنا فرحة أصحاب أشرف لما رجع زي زمان لما بقى تاني أشرف القوي اللي بيدافع وبيهجم واللي عايز ياخد حقه حتى هو بنفسه قالهم إنه وحشهم وإن غيابه عنهم مش معناه إنه تغير لكن كان خايف عليهم هنا بنشوف إن قوة العلاقة بينهم لسه موجودة وإن عودته هتغير المعادلة كلها في الجهة التانية أدير موقفش ساكت هو كمان جمع رجاله والايتام وقالهم اللي هيقف مع اشرف يبقى واقف ضدي وده معناه ان المسلسل داخل في مرحله صدام مفتوحه يا مع اشرف يا مع قدير يعني ما فيش منطقه رماديه ولا حياد واللي هيختار اشرف هيبقى عدو قدير وده هيولد مشاكل وصراعات كبيره في الحلقات الجايه لاننا اكيد هنشوف ناس متردده وناس هتختار طريق ضد توقعاتنا الاعلان ختم بمشهد هادي ورومانسي بين اشرف ونيسان في بيتها نيسان كانت بتوريله صورها مع أختها ولما رفعت صورة وهي صغيرة أشرف اتفاجئ لأنها نفس الصورة اللي هو شايفها في رؤياه من فترة وبيبحث عنها اللحظة دي كانت قوية جداً لأنها قربته خطوة من الحقيقة بس الإعلان اتقطع قبل ما نشوف رد فعله أو إيه اللي هيحصل بعد كده وده ذكاء من صناع المسلسل عشان يسيبوا الجمهور متحمس ومتشوق وطبعاً من غير المتوقع إن أشرف يعرف الحقيقة كلها بسهولة لازم الموضوع يتاجل ويتعقد عشان الاحداث تفضل مشدوده الخلاصه ان الاعلان كان متكامل في الرومانسيه في الصراع النفسي في الحرب والتحضيرات وكمان في التشويق اللي بيخلي الجمهور مستني الحلقه الجايه على نار وده بياكد ان الحلقات اللي جايه هتكون مليانه مواجهات قويه سواء بين ادير واشرف او حتى بين قلوب الشخصيات اللي مش عارفه تختار بين الحب والانتقام وفي النهايه الاعلان فعلا خلانا متحمسين والحلقه شكلها هتكون من اقوى الحلقات في الموسم ولو انتم متحمسين زيي اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد وتحليل اول باول